Est-ce que سي عمار باش يغير التشكيلة ولا باش يحافظ التشكيلة اللي ربحت فيها؟ Bon، نبداو بالسؤال الثاني. Donc يمكن ياسر يعني يدخل يعني بن يوسف، là s'il n'est pas opérationnel. Donc à un élément près، l'équipe هي بيدا pendant معناها نجم نقولوا les trois matchs هذوما. Donc نحاول باش ما نغيروش برشا، mais احنا وظروف المباريات ويعني التحضير بقيت معناها المشوار نتاعنا. Donc l'objectif نتاعنا هو le match en premier lieu et puis تحضير معناتها les événements اللي مازالونا. فيما يخص الحاجات اللي يعني ايجابيه، هو كونه المجموعة بعد مباراة المرسى معناها تحدثنا مع بعضنا وعارفين معناها الاشياء là où on a péché، خاصة sur le plan d'agressivité اللي عاودنا نقصنا فيها في بن قردان. Donc في des situations معينين معناها تكون نقصتنا نقولوا الروح القتاليه. نحبوا نلعبوا، نحبوا نربحوا، mais par des circonstances ما نجمش نقول فيهم انا، لانه كل مرة باش نقولوا علينا وعليهم، مش صحيح، مش علينا وعليهم. فما وضعيات، فما حالات تخدم فريق على فريق مهما كان، كيما ال climat، كيما l'état نتاع ال pelouse، كيما donc ما تنجمش تكون، لكن مهما كان لابد باش نتعامل معناها مع كل هذه الحالات. اهم شيء هو حاسه التهديف، معناها ان شاء الله توجد خير من هكا، ويبقى الدفاع نتاعنا معناها متحصن، ما نقبلوش اهداف. Donc هذوما الحاجات اللي قاعدين نلح عليهم، ومن حين الى اخر ديما نحضروا من les scénarios معناها اللي ما نكونوش نتصوروهم، ما نكونوش ننتظروهم، نحاولوا نتلافاوهم باش يقع الاستقرار، ما تصيرناش معناها مفاجات غير ساره في المباريات، مثل les cartons، مثل معناها الدروبات الطوال في وسط الماتشوات، او le manque d'agressivité de temps à autre. هما الحاجات اللي قلقوا واللي imprévisibles، معناها ما نبداوش متحضرين لهم لكن يصيروا. Donc هذوما الحاجات اللي قاعدين نسعاو باش نحسنوهم، وهذا ما يعنيش اللي مازال ينتظرنا معناها بكل امانه معناها عمل كبير، سواء من الناحية الدفاعية او من الناحية معناها الهجومية او على مستوى ايضا الكرات الثابتة اللي لحد الان مازلنا ما لقيناش يعني رواحنا في ال secteur هذا اللي يعاون برشا باش يريح الفريق على مستوى النتائج.